كل رحلة ريادة أعمال هي قصة صمود، تعاون وتنفيذ. اليوم رواد الأعمال هذوما يعطيونا خلاصة تجربتهم، شنو اللي تعلموه وشنو اللي خلاهم يكملوا. مرحبا بك في حلفة الحلقة الأخرى. Action. Action، يلا. رواد الأعمال هذوما واعيين بأنه الطريق صعيب، أما واعيين زادة أنه الإرادة تحول المستحيل لحاجة ممكنة. مش حاجة سهلة، أما لازم سوفل، لازمك تكبش. تعبت برشا. Domaine مش سهل. نحكي peut-être من l'expérience نتاعي مع الشيء اللي تعدى، peut-être ما حكيناش في كل شيء ولا ما حكيناش les défis الكل ولا ما ركزناش على les défis الكل. ما راهو ماهوش سهل، انا ماهوش مستحيل. هي الحاجة انك معناتها ما يلزمكش ترخ. فما 200 مليون projet يتلانسا وما يقعد كان اللي ينشر الصوف هذاك نتاع كل يوم، يعاود يقوم، ينفض ريشو ويعاود آية اليوم نهار ماشي. وحدك ما فماش نجاح، الناس اللي دايرين بيك هما اللي يعطيوك القوة. كان فما حاجة تعاون في ال domaine هذا، اللي ال motivation والتشجيع والمحبة اللي فقاها، راهو حاجة محلية على الاخر. Collaboration. رانا عايشين في مجتمع، رانا عايشين في بلاد، رانا عايشين وسط ناس. تنجمش تعيش وحدك وما تنجمش تفك فكرتك وتخدمها وحدك. بالعكس، كي تقسمها مع الناس، الناس يكونوا positifs. مرات ما نختاروهمش، mais مرات ال vision هي بيتها تبدا انت حاجة حلمه تتبع فيها وش تهبطها بشوية بشوية للواقع، فما شكون باش يعاونك. هو لازم يكون انسان qualifié طبعا، يعرف ايش قاعد يعمل و même temps ومن اهم الحاجات اللي يكون مامن بال projet هذاك، فهمتني؟ خاطر ينجم تو يدخل juste على خاطر يحب على stage، يحب على attestation ولا حاجه، ولا يحب juste هكا يقول راني في ال CV نتاعو راني خدمت مع startup. لا، مش هذاك المهم. لازم يكون مامن بالفكرة نتاعك وعارفكم وين توصلوا، حتى على long terme، حتى كان ما كملش معاكم mais تمتع بالتجربة ذيك وربح منها، فهمت؟ انتم ربحتوا منه، احنا ربحنا منه وهو ربح منا، فهمت؟ Donc voilà. مش عيب انه تحقق ارباح، بالعكس هذا الاصل في رياده الاعمال، اما ما فيها باس كان تحط البشر بعين الاعتبار. انا نخمم اللي ديما l'humain il doit être au centre، يعني اي خدمة تخدمها ديما خمم اللي فما l'être humain. وان شاء الله bientôt يبدا كما marque dédiée ل les problèmes اللي نحسوا بيهم الناس الكل. خاطر احنا ديما، خاطر startup صحيح فيها ال côté نتاع الارباح وفيها ال côté نتاع ال marketing وكل شيء، اما ديما ترجع عندك le client c'est un être humain، tu dois le traiter comme un être humain. ما يلزمش، هذه الحاجة ما يلزمش ننساوها، ديما l'humain doit rester au centre. حلمتك تبقى حلمة كان ما تتعداش للتنفيذ، والبذرة ما تولي حلفة كان ما تزرعها. العباد اللي عندهم فكرة، كملوا، ابداو باللي عندكم. هذا ديما le conseil اللي نعطي. اي حد يخمم في l'entrepreneuriat، vas-y جرب، ما خسر شيء. ما مشيتش ماهيش اخر الدنيا، ما تنجم تبدل، mais vas-y كان عندك اي idée ولا حاجة جرب. ننصح اي entrepreneur في مخه معناتها يمشي ي passe à l'action. ابدا باللي عندك، تو البيبات تتحل وحدها. باهية ال motivation، أما تنجم تكون خير كيف تكون مرفوقة بتخطيط ودراسة صحيحة، وإنك تكون ديما متهيأ باش تتأقلم على الظروف. اي واحد عنده فكرة يشوف يعمل étude قبل ما يضيع وقت في الحكاية اللي هو حب يعملها، خاطر برشا يبدا عنده الفكرة يدخل طول في ال réalisation من غير ما يعمل étude marché نتاعو، ما يشوف scalabilité، ما يشوف les besoins. فما شكون اللي هو عنده الاختصاص هذيك، فما شكون اللي ضروري انك تتعدى بالحاجة هذيك، كيما l'instance de protection des données personnelles. احنا نتذكر بدلنا ال processus كامل تاع ال cahier des charges كاملة تاع ال développement، بدلناها من بعد ما حكينا مع l'instance. صحيح يقدم mais يعملهم صحاح les étapes، ما يحرقش مراحل، و même temps زاد ما معناتها pour ne pas accélérer pour rien، ما يمشيش يحرق مراحل pour rien، زاد كيف ما يقعدش يتمرخ هاو هاو هاو، يكون équilibré، يقدم avec rythme bien étudié، بحول الله يوصل. كيما الحلفة، رواد الأعمال هذوما يزرعوا الأمل في أرض قاحلة. خلاصة تجربتهم الصمود، التعاون والتنفيذ. هذه كانت نهاية الموسم الأول من الحلفة. شكرا على المتابعة وإلى اللقاء.